لو قلتلك ان في عفريت تحت سريرك او وراك دلوقتي هتخاف؟ ولا هتخاف اكتر لو قلتلك انك لو دخلت حمامك هتلاقي جواه جثة نصها مسلوخ وواقعة في الارض؟ انا اظن ان كل واحد هيخاف من حاجة من الاتنين، بس الاكيد انك لو اتحطيت في الموقف التاني هيكون رد فعلك قريب اوي من رد فعل عزة. عزة اللي من عندها ومن عند حكايتها بتبدأ كل حاجة. انا ضابط شرطة. من فترة جالنا بلاغ من كذا شخص بيقولوا إن في ست كانت قاعدة عند أمها في البيت، ولما رجعت بيتها لقت جوزها نصه مسلوخ ومرمي في الحمام. وطبيعي إنها لما شافت المنظر ده رقعت بالصوت والجيران يتلموا عليها، والطبيعي برضو إن الجيران اللي اتلموا دول هما اللي بلغونا. ولحد الموضوع يبان غريب وملوش تفسير، او تقدر تقول انه فضل غريب لحد ما رحت بقوة للشقة اللي اتبلغ عنها. وهناك واول ما دخلت شفت حاجة غريبة قوي. الست اللي عرفت بعد كده ان اسمها عزة كانت قاعدة وسط الناس وعمالة تصرخ وتلطم على وشها، وهي بتقول بصوت عالي: انا السبب، انا السبب، يا ريتني ما سمعت كلامها، يا ريتني ما سمعت كلامها. سبتها مع واحد من الضباط اللي كانوا معايا، ودخلت انا وكام واحد من القوة للحمام. وبمجرد ما دخلت طلعت منديل بسرعة وحطيته على مناخيري، لاني شميت ريحة وحشة جدا. بس الابشع من الريحة الوحشة كان شكل الراجل كان مرمي على الارض، او بمعنى اوضح وعشان اقرب لك الصورة، الراجل كان نايم على بطنه في الارض، وكان عاري تماما، ونص جسمه تقريبا مسلوخ، وايديه الاتنين كانوا مرفوعين لفوق، وكأنه كان بيحاول يستغيث بحد يلحقه، بس للأسف محدش لحقه ومات. طب ايه اللي عمل فيه كده؟ او ايه اللي سلخ نص جسمه تقريبا بالمنظر ده؟ سؤال مهم انا نفسي ما كنتش عارف اجابته بالتفاصيل، لحد ما النيابة والطبيب الشرعي جم. الطبيب الشرعي اللي قبل ما يفحص الجثة راح ناحية البانيو وشم كويس، وبعد ما بص على بقايا المية اللي جواه بصلي وقالي وهو متضايق قوي: اتش اف، يعني هيدروفلوريك مع مواد حارقة تانية. بصيت له باستغراب وانا بحاول افهم هو يقصد ايه. يعني ايه يا دكتور؟ قصدك ان في حد حط جوه البانيو وحط معاه المواد دي عشان يموته؟ بص الدكتور للجثة وبعد كده رجع بصلي تاني: او يدوبه. بس الظروف ما ساعدتش والمواد اتصرفت والراجل خرج. اول ما قال لي كده افتكرت مراته والكلام اللي كانت بتقوله وهي قاعدة بره، وفعلا اللي شكيت فيه طلع مظبوط. ولو هتقولي عرفت ازاي انه طلع مظبوط، فانا هقولك ان بعد ما النيابة عينت والجثة راحت المشرحة والشقة اتشمعت، الست عزة مرات القتيل جيت معانا على الاسم عشان المحضر يتقفل وعشان تقول أقوالها وتتبعت هو وهي على النيابة الصبح. في الأول كانت منهارة وما كانتش قادرة تتكلم، بس بعد محاولات كتيرة مني هديتها وقعدت أتكلم معاها بالراحة عشان أعرف منها تفاصيل اللي حصل لجوزها، وكمان عشان أعرف هي عملت كده ليه وإزاي. أنا عارف إن التحقيق من اختصاص النيابة، بس أنا كنت عاوز أعرف منها اللي حصل بالتفصيل من باب الدردشة يعني. وبالرغم من ارتباكها وحزنها وصدمتها إلا إني قدرت أهديها زي ما قلت. وابتدت كلامي معاها بكل هدوء لما سألتها: ست عزة، أنا مقدر الحالة اللي انت فيها، بس أنا عايزة أقفل المحضر، فياريت تتماسكي وتهدي خالص وتحكيلي على كل حاجة بصراحة وبالتفاصيل. وصدقيني كل اللي هتحكيه ده هيكون في مصلحتك، لأن الاعتراف هيخفف عنك كتير. مسحت دموعها بمنديل وقالت لي وهي بترجع ظهرها لورا: مش مهم بقى، مش مهم اتعدم ولا اتسجن، المهم ان انا خلصت منه وخلاص. طب وليه؟ ليه كنت عاوزة تخلصي منه؟ وازاي فكرت انك تعملي فيه كده؟ او الفكرة جتلك منين اساسا؟ سرحت عزة شوية وبعد كده ابتدت تحكي بأبشع وأغرب وأفظع حكاية سمعتها في حياتي. حكاية مش بس كشفت لغز قضيتها وتفاصيلها، دي كمان كشفت حكاية ولغز قضية تانية اتقفلت من سنين. وكان بداية كلام عزة لما قالت لي وهي سرحانة وآثار الصدمة لسه ظاهرة على ملامحها: هقولك يا باشا، أنا لما عرفت محمود وحبينا بعض كان بيشتغل ممرض معايا في واحدة من المستشفيات الحكومي،
ما انا خريجة معهد تمريض وكنت شغالة ممرضة. في الوقت ده كان لسه شاب على قد حاله، لكن انا وقفت جنبه وساعدته، وكمان وقفت قصاد امي واختي وقلت لهم ان راجل بجد وهيحافظ عليا. ما همنيش حاجة، ما همنيش لا ظروفه المادية ولا ان انا هقعد مع عمه في شقة واحدة، ما همنيش بس غير ان ابقى معاه. وفعلا اتجوزنا وقبلت بيه زي ما هو. بس بعد الجواز كل حاجة اتغيرت. امه اللي كانت ملاك وبتحبني بقت بتستغلني وبتسرق مني فلوسي، او انا اللي كنت فاكرة ان هي اللي بتعمل كده، لحد ما في مرة عرفت ان هو اللي بيسرقني عشان يشتري مخدرات. ايوه يا باشا، البيت طلع مدمن برشام وانا ما كنتش اعرف. وللاسف لما عرفت كان بعد فوات الاوان، وده لاني وقتها كنت خلاص بقيت حامل، فاضطريت استحمله واساعده واخليه يبطل. وفعلا قعد فترة في البيت وبطل. بس حتى بعد ما بطل وانا خلفت منه ابننا الاول، اسلوبه معايا ما اتغيرش، لا هو ولا امه. كل يوم خناقات ومشاكل وقرف، مع انه والله عمري ما عزيت عنهم حاجة. ده كنت انا اللي بصرف عليهم وعمري ما خليتهم محتاجين لحد، مع ان المفروض اللي يحصل هو العكس. مش المفروض برضو ان الراجل هو اللي يصرف على مراته؟ بس برضو قلت مش مهم، استحملي يا بت وعيشي عشان ابنك وما تخربيش بيتك. حافظي على جوزك وراعي ام الست المريضة عشان ربنا يباركلك في حياتك. وفضلت على الحال ده لحد ما حماتي المرض اشتد عليها وماتت. ومن بعد موتها باع محمود الشقة اللي كنا عايشين فيها لأنها كانت قديمة، وخد مني قرشين كنت محوشاهم واشترى الشقة اللي احنا عايشين فيها دي. ومن بعد ما اتنقلنا للشقة الجديدة بكام شهر اكتشفت ان انا بقيت حامل للمرة التانية، وبعدها بكام شهر خلفت بنت الصغيرة. ولحد هنا الحكاية تبان عادي ومفيش اي حاجة غريبة. بس الحاجة الغريبة ظهرت لما محمود حاله اتغير، من بعد ما العيال ابتدوا يكبروا ومصاريفهم ابتدت تكتر. لا بقى بيروح الشغل زي الأول ولا حتى بقى بيصرف على العيال. هو كان بيفضل طول النهار نايم، وبالليل كان بياخد مني فلوس وينزل يسهر بيهم لحد وش الفجر. فاتت شهور وهو بيشتغل، شهر وشهر لأ، لحد ما كنت خلاص تعبت من الحمل اللي أنا شايلاه لوحدي. أنا فضلت سنين مربوطة في زاوية زي البهيمة عشان أصرف عليه وعلى عياله، وآخرتها إيه؟ آخرتها اكتشفت إنه رجع يبلبع الزفت اللي كان بيبلبعه ده تاني. أنا برضه بني آدمة، ولما لقيت الشريط في جيبه واتعصبت وواجهته بيه ما أنكرش، ده بالعكس خده من إيدي وقال لي بزعقه بكل بجاحة: جرى إيه يا ولية؟ أنت هتقولي لي أعمل إيه وما أعملش إيه؟ أنا أشرب اللي أنا عايزه وآخد اللي على مزاجي من غير ما تفتحي بقك؟ ده مش كفاية إن أنا بصطبح كل يوم بوشك الفقر ده؟ كمان مستخسرة عليا الحباية اللي باخدها عشان أعرف أعيش معاكي؟ لما قال لي كده اتغصت بصراحة ورديت عليه بصوت عالي: وعلى ايه يا اخويا؟ شيل ده من ده يرتاح ده عندي، طلقني وسيبني اربي عيالي لوحدي، ما انا اصلا كده كده بربيهم لوحدي. هو انت بتصرف عليهم ولا حتى بتهتم بيهم ولا تعرف عنهم حاجة؟ ولا بتسأل ولا بتصرف، وكمان واخد اللي ورايا واللي قدامي. طلقني يا اخويا وانا الكسبانة، طلقني وروح اتجوز واحدة وشها مش فقر، وسيبني بقى ربي عيالي بفلوس شقاية اللي انت مضيعها على الزفت اللي بتبلبعه ده. لما قلت له كلامي ده اتعصب عليا وضربني، ضربني وهو بيقول لي انه هيتجوز واحدة تانية وهيجيبها تعيش معاه في شقتي. ومش بس كده، ده كمان طردنا انا والعيال، وقال لي انه هياخد فلوس اللي انا شايلاها في الدولاب وهيتجوز بيه. في الاخر كان كده بهدلة، بهدلني وخد فلوسي وطردني من الشقة اللي انا دافعة تقريبا اكتر من نص تمنها. بس انا كنت هعمل ايه يعني؟ انا كنت قليلة الحيلة، لا قدرت اقف قدامه ولا قدرت اعمل معاه اي حاجة. انا اخدت عياله ورحت من سكات على بيت اهلي اللي عايشة فيه امي هي واختي الكبيرة عزيزة. عزيزة بتشتغل دكتورة ومدرسة في كلية علوم، واتجوزت مرتين قبل كده. في المرة الاولى جوزها طلقها لانها ما بتخلفش، والمرة التانية جوزها سابها وطفش مع واحدة من اللي كان بيعرفهم عليها وهي ما تعرفش. ومن وقتها بقى وهي عايشة مع عمي وكرهت صنف الرجالة كلهم. وعشان كده لما حكت لها هي وامي على اللي حصل معايا، امي اتعصبت وقالت لي بعلو صوتها: الجربوع بتاع المخدرات بيمد ايده عليكي. بس اقول ايه؟ انت السبب في ده كله، انت اللي سمحت له من اول انه يستغلك لما وافقت انك تصرفي عليه وهو نايم على ظهره زي الولاي. بس لما امي قالت لي كده، اختي ردت عليها بكلام عكس طبيعتها خالص: لا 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 يا ماما،
عزة ما غلطتش لما وقفت جنب جوزها وساعدته. عزة أصيلة وعملت بأصلها مع جوزها اللي هي بتحبه وكمان بيحبها. هو بس تلاقيه ما كانش في وعيه لما عمل فيها كده. وقتها بصيت لاختي عزيزة باستغراب. انت بتقولي ايه يا عزيزة؟ بقى ضاربني ومبهدلني وكمان عاوز يتجوز عليا، وانت تقولي لي جوزها وبيحبها؟ ده انا خلاص طهقت منه ومن عيشته ونفسي اخلص منه النهارده قبل بكره. انا بس اللي منعني من ان اجيب اجله هما العيلين دول. ما انا لو موتته ورحت فيه في داهيه، مين اللي هيربيهم وهياخد باله منهم من بعدي؟ قامت اختي من مكاني وشدتني من دراعي وهي بتقولي بطلي هبل، تعالي معايا الاوضه نتكلم سوا بهداوه عقبال ماما ما تعمل عصير. وكملت كلامها لما قمت معاها. اعملوا لنا عصير يا ماما، اعملوا لنا عصير، ولا اقولك انا هتكلم مع عزة شويه وبعد ما نخلص كلامنا انا هدخل اعمله. خليك انت قاعده مع الولاد وما تخليهمش يدخلوا علينا. بصت لها امي وهي مش فاهمه زي حالاتي. برضا ده كله جابته منين؟ اخت عزيزة مش كده، دي اخر واحدة في الدنيا ممكن تدافع عن الرجالة، لانها شافت منهم المر، سواء من جوزها الاولاني اللي طلقها عشان ما بتخلفش، ولا من جوزها التاني اللي كان بيعرف عليها ستات بالكم لحد ما سابها وهرب مع واحدة منهم. بس انا بقى استغرابي ما تمشي كتير، وده لان اول ما دخلت الاوضة وقعدت جنبها قربت عزيزة مني وقالت لي بكل هدوء: هو قالك انه هيتجوز واحدة غيرك بفلوسك صح كده؟ رديت عليها وانا عينيا بتدمع: حصل، هيتجوز عليا وهيطردني انا وعيالي. بصيت لاختي وابتسمت وقالت له وهي بتمسح دموعي: اللي زي ده ما يستحقش يعيش، لانه ما قدرش النعمة اللي معاه. انت اكتر واحدة في الدنيا كلها وقفت جنبه. فاكرة يا عزة لما وقفت قصادنا وتحديت الكل عشانه؟ فاكرة يومها انا قلتلك ايه؟ مش انا قلتلك انه مش مختلف وان الرجالة كلها صنف واحد؟ اهو ما طلعش زيهم بقى، ده طلع اوحش منهم. غصب عني بكيت بحرقة من تاني وانا بسألها: طب والعمل؟ اعمل ايه انا دلوقتي؟ انا حاسة ان قلبي بيتحرق وعاوز اخلص منه، عاوز اموته واكله بسناني وعايش اربي العيال في شقتي من بعده. رفعت اختي حاجبها وردت عليها بسؤال: حلو قوي، طب وايه اللي منع؟ ايه اللي منعني؟ انت بتهرجي يا عزيزة. انا لو قلتلك هروح في داهية والعيال دول هيتيتموا وهيترموا في الشارع. ابتسمت عزيزة ابتسامة شيطانية لما قلتلها كده وردت عليا بكل ثقة: ومين قال انك لو خلصت منه ممكن تروحي في داهية او تتكشفي؟ ده انا اعرف واحدة ست خلصت من جوزها وبقالها 9 سنين عايشة زي الفل ومحدش يعرف عن اللي هي عملته اي حاجة. استغربت من كلامها وسألتها باهتمام: واحدة قتلت جوزها من 9 سنين؟ واحدة مين دي؟ انا يا حبيبة اختك. وقبل ما تسأل انا عملت كده ازاي، خلينا احكيلك كل حاجة بالتفصيل، وبعد ما احكيلك اقسملك انك هتبقى عايزة تقلديني وتعملي زيي. وابتدت اختي تحكيلي حكايتها يا باشا، وانا هحكيها لك من البداية عشان الصورة تبقى واضحة قدامك. عزيزة اختي يا بيه كانت شاطرة قوي في الثانوية، فبعد ما خلصت وجابت مجموع كبير ودخلت كلية علوم، ذاكرت واجتهدت لحد ما اتعينت معيدة في الكلية. ومن هنا قابلت جوزها الأولاني، كان معيد هو كمان، وكانوا تقريبا من سن بعض. حبها وحبته واتجوزوا هما الاتنين. بس بعد جوازهم موضوع الخلفة ده اتأخر، فراحوا كشفوا هما الاتنين، وساعتها اكتشفوا ان العيب منها مش منه. وطبعا البي مرضيش يكمل معاها وطلقها عشان يتجوز واحدة تخلفه. وفضلت اختي عايشة مع ماما وهي مطلقة لمدة 2 سنين. بعدهم قابلت دكتور مطلق، هو ما بيخلفش زي حالتها، كان اسمه الدكتور طارق دكروري. اتعرفوا على بعض بالصدفة لما في يوم ماما تعبت واختي خدتها واحد تكشف لها عنده، عجبته وهو كمان عجبها، ومع الوقت ومع مقابلاتهم حبوا بعض واتجوزوا، وفضلوا متجوزين لمدة 3 سنين تقريبا. بعدهم اختفى طارق خالص، اختفى لما في يوم قال لاختي انه مسافر لمؤتمر في لندن وهيقعد هناك 10 ايام. وكان من الطبيعي ان اختي لما جوزها بيسافر زي ما هو متعود تقفل شقتها وتيجي تقعد عند ماما لحد ما الايام دي تخلص، وبعد كده تبقى ترجع تاني لما جوزها يرجع. بس الحقيقة يا بيه ان جوزها مرجعش، جوزها فضل غايب لفترة طويلة قوي. ولما راحت بلغت الحكومة عن انه اختفى وقالت انه كان مسافر ومرجعش، الحكومة اكتشفت انه مسافرش من الاساس، وكمان اكتشفوا ان علاقاته النسائية كتيرة قوي،
فقالوا إن وارد يعني يكون هرب مع واحدة من الستات الكتير اللي كان يعرفهم، وبعد فترة هيظهر تاني. بس للأسف برضه دكتور طارق مظهرش، ده فضل مختفي لمدة سنة تقريبا، والسنة جرت سنة لحد ما فاتت سنين، والحكومة اعتبرته ميت. وبكده أختي بقت حرة وعايشة حياتها، عاشت وكل اللي حواليها كانوا فاكرين ان جوزها سابها وطفش. بس الحقيقة يا بيه كانت غير كده. الحقيقة انا هقولها لك، عشان لو اتعدمت وقابلت ربنا ما بقيش شايلة الذنب ده على ظهري. ما كفاية عليا ذنب قتل جوزي. لما عزة وصلت لحد هنا بصت لها باهتمام. ايه الحقيقة؟ احكي يا عزة، احكي وانا سامعك. كملت عزة كلامها لما قالت لي حاضر يا بيه، انا هحكي لك كل حاجة بس على لسان اختي. هحكي لك الكلام اللي هي قالته لي يومها بالتفاصيل لما سألتها عن مين الست اللي عملت في جوزها كده. هحكي لك كلامها اللي قالته لي لما قلعت نضارتها وبصت قصادها وهي سرحانة. وبكده خلصنا الجزء الأول من حكايتنا. استنوني بكرة عشان نعرف عزيزة عملت ايه. ما تنسوش اللايك والشير للفيديو وللقناة كلها مع كل أحبابكم وأصحابكم، ولو مش مشتركين ما تنسوش تشتركوا وتفعلوا زر الجرس. كان معكم زيزي، استنينوا في فيديو جديد وحكاية جديدة، وإلى اللقاء.